مسحت الناس عن وجهك، صحت خويا القمر وينه؟ صوت مو وجه عباس، قال حسين صد عينه. تقبل يا قمر واحد تخليني، كسر ظهر وداعك يا نظر عيني. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. تقبل يا قمر واحد تخليني، تقبل يا قمر واحد تخليني. مسحت الناس عن وجهك، صحت خويا القمر وينه؟ صوت مو وجه عباس، قال لي حسين صد عينه. مسحت الناس عن وجهك، صحت خويا القمر وينك؟ صوت مو وجه عباس، قال لي حسين صد عينك. شفت وجه القمر مكشوف، قلت له صار بجبينك؟ وين العين وين الجود وين الراية ويمينك؟ وين جفوفك اللي كانت تحاميني؟ وين جفوفك اللي كانت تحاميني؟ تقبل يا قمر واحد تخليني، كسر ظهر وداعك يا نظر عيني. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. تقبل يا قمر واحد تخليني، تقبل يا قمر واحد تخليني. ما ديري يا اخويا حسين، مو عيني ولا جدودي، لا ضربة عمود الراس، يا ديني سهم جودي. يا ديني يا اخويا حسين، مو عيني ولا زنودي، ولا ضربة عمود الراس، يا ديني سهم جودي. على صار على جرف شط جربت وراية شهودي، اخذهن للحرم وياك بلكي عذرا وعودي. وقل زينب بلوعة سهمي اللي بعيني، قل زينب بلوعة سهمي اللي بعيني. تقبل يا قمر واحد تخليني، كسر ظهر وداعك يا نظر عيني. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. تقبل يا قمر واحد تخليني، تقبل يا قمر واحد تخليني. عين حسين على اخو عباس، شم وجر عليه ولا قبل يريد ماكم، كان صاح سيوف قبل الله. حين حسين على اخو عباس، شم وجر عليه ولا قبل يريد ماكم، كان صاح سيوف قبل. انتبه من دمع اخوه اللي طاح، شال الراس من حضنه، خل راس على الغبرة، لراسك يا حضن يدنا. يا خويا بس دمعتك هاي تكفيني، يا خويا بس دمعتك هاي تكفيني. تقبل يا قمر واحد تخليني، كسر ظهر وداعك يا نظر عيني. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. كنت للمعركة سيف ولواها، رحيلك موت بعيوني ضواها. تقبل يا قمر واحد تخليني، تقبل يا قمر واحد تخليني. قلبها يصيح يا عباس، صوت عيونها تطلعه، كانت يوم خيمته وسالت صور عباس بالدمعة. قلبها يصيح يا عباس، صوت عيونها الطلعة، حنت يم خيمته وسالت صور عباس بالدمعة. زينب نعت للمات وعلى العباس ما تنعى، خاف تصيح يا عباس ويمر شامتي سمعه. على العباس لظن اقطعونيني، على العباس لظن اقطعونيني. كلمات الشعر الحسيني المبدع رياض باسل اللامي، بصوت الخادم محمد الشيخ طه. كان على الهندسة الصوتية والتوزيع إدريس الحساني ووسيم الحساني. ألحان وكورال الملا وسيم الحساني. تم التسجيل في استوديوهات النور المبين الإسلامية، عراق، بصرة، قضاء المدينة.